السلام عليكم يا احلى متابعات لعالم النور. البنات ان شاء الله تكونوا ملاح وبصحه جيدة. كما على بالكم هذه قناتي الثانية، alors حبيت نشارك معكم الفيديوهات فيها. كذلك البنات شفتكم هدرتوا في القناة الاولى على المنتوج تاع حبوب الجينسينغ للتسمين. alors كنت ما قدرتش نجاوب لكم في القناة الاولى parce que راني حاطه فيديو، فهمتوني؟ يعني حبيت نعطي لكم التكملة تاعو الفيديو، يعني الجزء الثاني، البنات اللي ما فهمونيش في هذه القناة. صح خياتي، ان شاء الله يا ربي دعموني كما راكم داعمين القناة الكبيرة الاولى، دعموني في هذه القناة ان شاء الله يا ربي. فضلا وليس امرا خلوا لي j'aime و les commentaires في التعليقات باش نستفاد وتستفادوا كذلك، باش يطلع الفيديو يا خياتي. alors اليوم نعطيكم موضوع على حبوب الجينسينغ. شوفوا يا البنات، حبوب الجينسينغ شحال من وحده راهي تاكل فيهم، وشحال من وحده راهي تقول باللي ايه صح ملاح يفيدوا منا ومليح. شوفوا يا البنات، ما نكذبوش، نهضروا الصراحة. حبوب الجينسينغ يا خياتي، والله كي تاكليهم في الفترة الاولى صح يقلبوك من تفخه شابه، يصفوا لك وجهك، تلقاي résultat شابه في اقصر مده، يعني تقلبك شابه، ما نكذبوش، تقلبك زينة. هذه النقطة. بصح يا البنات حنا ما نشوفوش غير في ديك الدقيقة تاع الشهر الاول اللي تزيد فيك، ما نشوفوش غير في ديك النظرة، نشوفو في النظرة اللي موراها، parce que راه كاين اعراض واعراض كي تكوني تشربي فيهم. هذه حاجة الاولى، والحاجة الثانية كي تحبسيهم. ايه يا خياتي، شوفوا انا هذه الباطه الثانية يا خياتي، هذه الباطه الثانية شريتها، حبيبتي قالت لي جيبي لي منها parce que عند بلاصة موثوق منها، زعما جبتها لها. ما علينا، يعني كيما جبت روحي انا من قبل وكملت الباطه، ماشي كملتها نقولوا انا كانت عندي وقطعتها ومن بعد عاودت كليت وعاودت كلشي، شغل ناكل ونقطع، كنت ناكل ونقطع خايفة منها. ساعة كيما كان ظني في محله، يعني كيما كنت خايفة كيما صح. قلت لكم هذه الباطه الثانية جبتها باش نعطيكم الفيديو، parce que الباطه الاولى ترمات رميتها، وجبت الباطه الثانية دوك نوريها لكم بلي راهي جديدة ماهيش قديمة، يعني كيما جبتها لها فتحتها درت بها الفيديو ونعاود نردها لها. صح خياتي، شوفوا يا البنات، حبوب الجينسينغ بصفة عامة اصلية ماشي اصلية، ما على باليش انا بتشريها، كاين اللي يشريها ب 350، كاين اللي يشريها ب 450، كاين اللي يشريها ب 600، كل واحد شحال يشريها. كاين اللي تقول لك اللي فيها القطن هي اصلية، كاين اللي تقول لك فيها واحد ال ticket الداخل هي اصلية. شوفوا يا خياتي، بصفة عامة حبوب الجينسينغ كاملة مضرة مضرة. قلت لكم تعطيكم نتيجة تهبل في الفترة قصيرة، بصح مور ذيك النتيجة عرفوا بلي راح تستهردوا. انا اقسم بالله يا البنات راني معمره خطوط حمر وبنفسجيه الحمد لله. يعني من وقت اللي حطيت لكم الفيديو في القناة الاولى قلت لكم باللي حندير فيها خلطه انه تنحي ديك الخطوط، والحمد لله نقصوا لي. شوفوا البنات باش تعرفوا بلي اصلية وال copie. ال copie شوفوا تجي الكتبة تاعها من تحت، الكتبة تاعها ماشي واضحة في الحبة البيضاء هذيك، parce que هذه حبه يعني نقولوا حنا المثبتة. انا المثبتة تاعي ما كليتهاش، رميتها حطيتها في الباطه تاع صاحبتي، قلت لها هاكي خليها عندك، وعلى بالها وين هي اللي ما ناكلهاش. هي هذه اللي جاية الكتبة تاعها لتحتها، هذه ماهيش اصلية copie، واللي الكتبة تاعها من فوق اصلية وواضحة يا البنات. هكذا باش تقدروا تفرقوا بيناتهم. وحتى انكم قلت لكم اصلية راح ندير لكم الاعراض. شوفوا يا البنات، الاعراض الاولى اللي حكمني انا كنت ناكل فيها، شوفوا وليت نحس ما نقدرش نتنفس بصعوبة، انا قاعدة وانا ننهت، شفتو ننهت، حاشاكم عذروني هذه الكلمة، ننهت واحد النهته تاع يا ودي خلاص تاع واحد هيك يطرطق. هذه حاجة الاولى. تولي تنتفخي، اول حاجة تنتفخي من كرشك، تولي تحس بروحك راكي مولا 9 شهور. من الاخر انا ما نكذبش عليكم اخياتي، تحسي روحك راهي عندك 9 شهور. هذه الحالة الثانية. الحالة الثالثة تنفخ لك وجهك ورجليك، يعني انه حتى رجليك ما تقدرش تحطيهم في الارض، تولي تمشي عوجه. والله يا البنات نحلف لكم بالله كنت نمشي عوجه، يعني نمشي روحي تحسبوني هكا بلوطه راهي تمشي مكوره. وجهي قلت لكم وجهي كما الحبة تاع الدلاع. دوك ما نقدرش نوصف لكم، يعني نوصف لكم ما تفهموش، à part كي تكونوا تجربوا فيها باش تحسوا. قلت لكم وجهي يتكور يولي كما الحبة تاع الكوجاكا هاك منفوخ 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 ياسر، حتى انه دار لي اللغلوغ من موراها يا البنات. قلت لكم كنت نبان روعه، يعني وحده كاملة مكمله، يعني من كنت رقيقه ضعيفة بزاف وليت انسانه منفوخه الله يبارك، اللي تشوفك تقول لك ما شاء الله كيفاه سمنتي كيفاه نتفختي، اعطينا la recette اعطينا الوصفه. انا ما بخلتش عليهم، بصح تم انا ما بخلتش عليهم، وكنت نقول لهم بلي ردوا بالكم راهي فيها اعراض. الصحة حبستها، كي بديت نحبس فيها يا البنات بقات في يديك النهته. هذه الحاجة الاولى. واش دارت لي يا البنات؟ انفشيت من وجهي، وبقى فيا اللغلوغ اللي هو اللي تحت الدقن هذاك تحت اللحية، خرج لي راه كبير من تحت يدلع، يعني هكا كبير، المهم يبان. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانية قلت لكم بقات فيا النهته، نتنهت ما نقدرش نتنفس، نخدم حاجة خفيفة نعيا، نحس روحي فشلانه، قلبي نحسو فاشل، الخباط يحكمني قوي. ثاني والحاجة اللي ضرتني بزاف اللغلوغ يروح، قلنا اللغلوغ يروح، ماهوش حاجة اللي صعيبة ما تروحش، اللغلوغ يروح، النهته مع الوقت تروح صراحة. الحاجة اللي ما تروحش وصعيبه بها تروح، صعيبة يعني من الفترة اللي حبستها اليومين هذا راني نعالج، هي الخطوط الحمراء يا البنات. تكون غير دارت لي بلاصة هكا نقولوا حنا دارقه. شوفوا والله يا البنات رجليا من الفوق من عند الركبة حتى الكرش كامل خطوط. وحتى البنات اللي يعرفوني راهم هنا في les commentaires يكومونتو ويقولوا، parce que بعثت لهم كما نقولوا صورت وبعثت في la page، ما نقدرش نحط لكم الصورة في اليوتيوب للاسف الشديد، parce que بلاصة منطقة ماهيش تاع اللي نصورها ونبعثها لكم، نحطها لكم هنا. المهم يعني نقول لكم من الركبة وطلع الفوق راهي حتى الكرشي كامل خطوط، وتحسبي واحد خطوط هذوك شتي الخطوط الخشان كبار، تحسبي كل باق بشني ولا قط بشني صراحة، يعني اثار يا البنات كامل، يعني من الركبة من الفوق للتحت ومن القدام ومن اللور، يعني ما كاش كيف هاك ولا هاك حتى في الجناب. ودوكا يا البنات راني مازال حبستها ومازالت الخطوط يخرجوا، parce que عليها راني ننفش ومازال نزيد ننفش. ونزيد حاجة واحدة اخرى هي انكم كي تحبسوها تروح لكم الشهية تماما، ما تطيقوا تبغوا تشربوا الماء، ما تطيقوا تاكلوا تشوفوا الماكلة اللي قلبكم يدور، تروح لكم l'appétit كامل. يعني يا البنات كاع النتيجة تاع هذه شوفوا قلت لكم تمد لكم نتيجة مليحة، بصح من موراها تعطيكم مرض فوق مرض. الحمد لله انا لفترة العلاج واني نعالج لاحظت بلي دوك الخطوط راحوا لي كما نقولوا خفاف، وكانوا حمر وبنفسجيين، يعني حمر وموف وزروقه صح. كي يكونوا حمر وزروقه وبنفسجيين يتعالجوا ليه ما يطولوش. اما اللي تكون عندها الخطوط هذوك البيضاء ما تتعالجوش بهذه الوصفة اللي درتها. ما نكذبش عليكم، حوست عليها حوست درت لها اضافات بحطي دير الوصفة، وان شاء الله قلت لكم الفيديو الجاي ان شاء الله نحط لكم الوصفة تاع الخطوط الحمراء هذه. كي قعدت نداوم عليها لاحظتهم بلي بداو يتفتحوا، يعني من la couleur الحمراء foncée حتى دوكا راهم clair بداو يختفوا بشوية. بصح باش نقول لكم يروحوا كامل ما شكيتش، parce que علاه راني غير نداوم والو، يخفافوا. انا نعاود نغسل بالماء سخون يعاودوا يجوا، parce que علاه الخطوط الحمراء بصفة عامة انه ما يحبوش الماء السخون، الدوشي بالماء السخون ما يحبوش، يحبوا الماء بارد. شفتوا قلت لكم نعطيكم واحد المهم ما نتبع حتى وحده عروسه اختي خطيك راك رايحة عروسه اختك انك تروحي تاكليها، parce que عليها من موراها تولي كاع خطوط حمر. هذه هي parce que يا البنات والله لا تضر وتهلك يا البنات. هذه هي. شوفوا حاجة طبيعية سمانوا بها، شوفوا حاجة كما نقول الطبيب يعطيها لكم، تخاتموا الطبيب يعطيه لكم مكملات غذائية ملاح، احسن من انكم تهلكوا روحتكم في هذا الجنسينغ السم. انا بالنسبة لي السم حق الله تعالى يا البنات، وراني نحلف لكم بالله ما كاش حاجة اللي يحلفني فيها à part يعني تكون مانيش شايفه بلي تضر فيها، انا والله ماني نقول لكم. هذه يا خياتي. الو يعني الجنسينغ بصفة عامة يا البنات الاصلي ال copie مانيش عارف انا دخلتيه بمليار عارفه بلي راه فيه اعراض، وهذو الاعراض صعاب باش يروحوا لك يا خياتي. هذه هي. واللي حابة تسمان بيهم ومن بعد كما نقولوا تفزر كيما انا يا اختي، ما علي نقول لك غير خطيك. هذه الحاجة والله ما هي مليحة، parce que علاه هادو الخطوط والله ما يروحوا بسهولة تامة. هذه هي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، وصلت لكم ال message. حاولوا تفهموني يا البنات، انا مانيش نضر فيكم، انا بحال عليك تشري كنت تخسري في دراهمك ماشي خسري في دراهمي، بصح انا كراح نصيحة، هذه حاجة ترجع لك. هذه هي خياتي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني في هذا الفيديو، فيديو موضح يعني صح طولت فيه 10 دقائق، بصح للاسف باش تفهموني. هذه هي، ما مش حدش تقولي تكذبي ما كاش منها منا مليح. Parce que علاه عشت التجربة وجربت كي الاصلي كي ال copie. هذه خياتي، ما نطولش عليكم، نحبكم و bye bye، الى الملتقى ان شاء الله، مع السلامه.